سلام البنات، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم ب une nouvelle vidéo avec une nouvelle recette. كيما العادة وكيما عودناكم، اليوم جيتكم بوصفه الدواره، كاين اللي يقولوا لها البكبوكه او الكرشه. نبداو في المقادير اللي نحتاجوهم للوصفه تاعنا لنهار اليوم. نحتاجو زوج حبات بصل كبار، زوج حبات طماطم كبار، حب ماشي مصبره، نحتاج مصبره ولكن راني نهضر على الحب، زائد سنينات ثوم، نزيدو عليهم قرعه او courgette او جريوات، كل منطقة كيفاش يعيطوا لها. نحتاجو زوج حبات كبار تاع قرعه، نضيفو عليهم طماطم مصبره قيس مغرف كبيرة، زائد مغرفه صغيرة تاع ملح، ونزيدو الزيت قيس زوج مغارف كبار، عفوا 4 مغارف كبار تاع زيت. نضيف عليهم الحميصه والتوابل les épices. نبداو الان في الوصفة تاعنا. واش نديرو؟ نبداو في الاول نحطو البصل، نزيدو عليه الحميصه تاعنا وسنينات الثوم هذوك، نزيدو عليهم الدواره كيما راكم تلاحظوا في la vidéo رانا نضيفو في الدواره، نزيدو عليهم شوية تاع زيت قد 4 مغارف كبار ومغرفه صغيرة تاع ملح والتوابل كيما نعرفوا الفلفل الاكحل. في chaque vidéo في la chaîne تاعي نقول لكم بلي ماما ما تحبش الفلفل الاكحل، كاين des membres في la famille ما يحبوش الفلفل الاكحل، مالا نديرو العكري، راس الحانوت والقرفه. هنايا نضيفو طماطم مصبره، مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره كما راكم تشوفوا، وننتقلوا للمقادير اللي هدرت لكم عليهم، راني déjà هدرت عليهم وهدرت على الوصفة كيفاش تكون. بعد ما كملنا مع المقادير نوضعوها فوق الفرن ويكون ناقص à feu doux، ما نزيدوش الماء لان البصل déjà راح هو اللي يدير الماء وحتى الطماطم. لما يطيبوا هذوما كامل نزيدو طماطم الحب كما راكم تشوفوا في la vidéo. بعدها نضيفو من فوق courgette او قرع او جريوات على حسب كل منطقة كيفاش يعرفوها، تكون مقطعه دوائر، ونرمي ريسان كرافس كيما هكا كما راني نوريكم في la vidéo. الا شفنا بلي خصنا الماء نزيدو قد كاس. Voilà، نخليكم مع la vidéo. سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له، تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله، الذنب يثقله والعشق. بعد ما طاب الطبق تاعنا لنا اليوم نزينوه بالكرافس والقرفه، واللي يحب الهريسه او الحار لما لا يضيفها للطبق تاع اليوم. ضفنا لها ايضا سلطة البروكولي، une salade اللي هي مفيدة، راني حطيت لكم déjà الوصفة تاعها وحتى تاع شوربة البروكولي في القناة. شايتكم في الجنة، بصحتكم وبصحتنا ان شاء الله، تجربوها وما تخافوش.